الصباح سهل نتوقع تفاصيله، واضح دايما مثل الشمس، بس بحركة منك تقدر تقلب كل شيء، تغير ال mood وتروق شوي. اقلبوا صباحكم مرح مع بانكيك بيتي كروكر.